هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار الله الله أكبر. ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد. هكذا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. حياك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. حياك الله. احسنت اجمل. حياك الله. شيخ عيدي ما شاء الله. شيخ عيدي ما شاء الله. شيخ عيدي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد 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 ما شاء الله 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 بارك الله في عمرك ولسانك. ما شاء الله ما شاء الله بارك الله في عمرك ولسانك وعلمك وصوتك.